أيها العراقيون الأحباء، وزارة الدفاع تهنئكم بحلول عيد الفطر المبارك، أعاده الله عليكم بالخير واليمن والبركات، وتناشدكم ومن أجل سلامتكم بالالتزام بالإرشادات والتعليمات الصحية والأمنية الخاصة بالوقاية من فيروس كورونا المستجد، والتعاون مع الجهات المختصة في تطبيق حظر التجوال الوقائي حفاظا على الصحة العامة. كل عام وعراقنا الحبيب يرفل بالأمن والسلام. مع تحيات مديرية الإعلام والتوجيه المعنوي في وزارة الدفاع.